En tant qu'ancien joueur, je pense qu'il y a un manque, في l'équipe. Bah, je ne vais pas citer le manque de cette équipe, mais je pense que par rapport les équipes اللي شفنا il y aura pas زعما ما يكونش un grand زعما يعني ما يكونش خلل كبير زعما في شفنا النيفو كاع متقارب بالفرق يعني بصح حنا متفائلين بالفريق تاعنا. Il y a des joueurs qui n'ont pas encore été sélectionnés, qui ont les moyens, ils ont les qualités pour être dans la sélection, sans citer les noms. وإن شاء الله أنا نظن هذا لو ستاف راهو يخدم يفو كما يقولوا لازم يفو ديغيير يساندوه وان شاء الله يكون خير للفريق الوطني وكل الكره الجزائريه بصفه عامه. يا دي جوار يا اون بيبيت دو جوار اون الجيري مي لازم يشوفوا شويه ليهم باسكو انا ما قلت لك جو با سيتي دو نون دو جوار ولا يقولوا راهو شي اون تران دو بارلي سور تيل و تيل جوار مي عندنا لعابه في الجزائر اللي لازم يعطوا لهم الفرصه باش يكونوا في الفريق هذا.